How long you'll be staying in Kuala Lumpur? كيقولوا بان هذيك البلاصة هي اخطر بلاصة هنا في الميدان، ولكن الحمد لله دازت الامور بخير. واش غنبان لكم ولا لا؟ ولكن كيف ما كتشوفوا، والله الا حتى واحد ما كيدور هنا ومازال الدنيا خاويه، يعني خاصنا نتسناو عاوتاني، ولكن ماشي مشكل، هادشي اللي كاين. المهم خاصنا نتسناو. السلام عليكم الشباب، كنتمنى تكونوا بخير. المهم غتشوفوا هاد اللعيبه، غتشوفوا هاد السداري وهذا، عرفوا راسكم بان انا راه في hostel بحال اي واحد كيبغي شي حاجة رخيصة حيت عنده مازال تابعه الطريق. بطبيعة الحال اليوم غيكون اخر نهار ديالنا في اندونيسيا. غنشدو الطريق لمدينة اخرى ولا دولة اخرى، غنقول لكم دولة اخرى ان شاء الله. كيف ما بغيت نعطيكم معلومة هنا، نعطيكم معلومة على هذا ال hostel باش اللي بغى يجي لهاد المدينه، واخا ما كيجيوش السياح بزاف لهاد المدينه، ولكن اللي بغى يجي يشوف التقاليد ولا الاصل ديال اندونيسيا كيجي لهاد المنطقة واللي هي مدينة ميدان اللي كتواجد في جزيرة سومطرة اللي كتعتبر تقريبا ثاني اكبر جزيرة في اندونيسيا. هاد ال hostel شديتو ب 4.5 دولار اللي كتعطيك تقريبا، راكم عارفين، ما كاملاش 50 درهم الليله. ونعطيكم les détails. المهم هنا كاين سداري فين تنعس، وبطبيعة الحال الويفي 5G كيف العادة، وال aircon climatiseur كاينه هادي وكاينه الاخرى عاوتاني اللي من هنا. وعرفتوا واحد البرودة هنا، واو، راه في شكل. وعندك عاوتاني هنا لا بغيتي تقرا شي حاجة ولا اللي بغيتي دير شي activité، و الماء بطبيعة الحال، وهنا اتاي ولا القهوة ولا لا بغيتي تقصي شي حاجه، وكاينه الكوزينة الفوق الا بغيتي طيب شي حاجه. المهم نخرجوا لبرا نشوفوا الدنيا كي دايرة ونوريكم الدنيا كي دايره. ولكن دابا صورت هذا قبل ما ناخذ الدوش، غنمشي ندوش باش نشد الطريق. راه هادي دابا 10 11 هادي، وعندي الطيارة مع ديك 6 الصباح، هادي 11 الليل. خاصني نقضي الغرض بين ما توصل 12، 12 ولا 12 ونص الصباح بالليل باش نتحرك، حيت مازال تابعني الطريق، كاينه تقريبا شي ساعة من هنا للمطار. داكشي علاش خاصني نوجد بكري باش حتى الا كان شي مشكل ولا يتفك دغيا. هذا هو هادشي علاش اي واحد ننصحو يمشي بكري للمطار، حيت بعض المرات كيوقعوا شي مشاكل. وانا خايف، كيف ما نكذبش عليك، خايف حيت جاي من واحد المطار صغير، يقدر يسولوني شي اسئلة هنا في المطار هنا ولا تما في ماليزيا. المهم كيف ما كنقولوا رمانه مغمضه، توقع اي حاجه. وبطبيعة الحال انا غادي بالليل وكيكون transport قاصح واحد شوية وكيكون غالي. الا درت ال order ديال Grab، شي car ولا طاكسي ولا طوموبيل ولا اي حاجه، يقدر يتكنسل، يتلغى، ولا يقدر يزيد عليك ولا توقع اي حاجه. هادشي المهم كاين في هادشي ديال الاونلاين، ولكن ماشي مشكل، اش غدير، ها هو حياة مسافر هذا. وبطبيعة الحال هو نسيت ما قلبتش شحال عندي كاع انا، حيت ما بغيتش نصرف كلشي. عندي تقريبا شي 200 الف روبيه هنا. المهم غتكون كافيه ليا transport والماكله، حيت ضروري غيضرك الجوع، عرفتي، راه 6 الصباح ودابا يلاه ل 11، يعني راه ضروري غيدور الجوع واحد شويه، ولكن ماشي مشكل. وبطبيعة الحال كيف ما قلت لكم غيكون هذا اخر نهار ليا في اندونيسيا، ولكن غنجيو مرة اخرى ان شاء الله. كيف ما قلت لكم نعطيكم غير معلومة في هذا ال hostel. كيف ما كتشوفوا المنظر واعر، اللي بغى يقرا شي حاجه، هذه الطبلة ديال الماكلة مثلا، انت جغرافي وفي نفس الوقت كتغدى ولا تتعشى، ولا هنا réception، ولا هنا اللي بغى يقرا شي حاجة كيف ما كتشوفوا هنا، واللي بغى يتواصل مع السيد واتساب ديالو بطبيعة الحال. وكاينه التليليجه، هاد التليليجه كتحط فيها غير المحرمات بطبيعة الحال. وواحد القضية لاحظتها، عنده هادشي ديال ال médecine، اللي بغى شي حاجه، شي دواء ولا شي حاجه، عنده هنا. هذا هو ال package ديالنا. صافي دابا جا الوقت باش نتحركوا. الجامايكي ديالنا صحاب بوب مارلي، what do you want to say for Moroccan people؟ What's up? What's up? Enjoy yourselves. Enjoy your travels, man. Yeah, thank It's you. good to know you. والله الا هاد الناس الى الله يعمر هذا. Thank you. جا الوقت باش نتحركوا. I will put it here, I think. هذا هو الموتور باش نتحركوا. او هذا الصديق ديالنا، وهذا كيف ما كتعرفوا فيه بزاف د الحوايج، فيه الدرون، فيه PC. وبطبيعة الحال خاص بنادم يكون على قد الحال. ويلي ويلي على الركبة كي داير. No helmet? No, it's okay, let's go. Okay، توكلنا على الله. Oh, bye bye Indonesia. Where do you from? I'm from Morocco. Oh, Morocco. Yeah, okay. I know this Tachong because Huh? I know this Tachong because I'm play surfing. Oh yeah? Yes. Oh. Sometimes I got surfing friends stay in here. Okay, that's good, bro. Oh، هادو هما الاجواء دابا. What do you wanna say for Moroccan? حبيبي، come to Medan. Come enjoy Medan Kuliner. Yeah, I stay here long time. Oh, how Yeah. much? 10 days. Oh. Yeah. In Medan 10 days or No, just here in Medan. عرفتو عيني راه كيدمعوا. Ambil tiket atau Okay. Silakan masuk. Okay، دابا يلا دخلنا دابا المطار. عرفتوا واحد القضيه، كيف ما كتشوفوا هادي دابا راه لابس اللبسه ديال البوليس. علاش لابسها؟ هو باننا غندوزو من واحد البلاصه دزنا، وانما بغيت نقول لكم دزنا من واحد البلاصة اللي هي خطيرة هنا في ميدان. داكشي علاش لبس اللبسه ديال البوليس، حيت فاش كيشوفوا البوليس كيحترموهم، كيقولوا بان هذيك البلاصة هي اخطر بلاصة هنا في الميدان. ولكن الحمد لله دازت الامور بخير. احنا دابا داخلين الساحة ديال المطار. على سلامتنا. اول مرة نمشي لشي مطار مطار ولكن خاوي، ما كاين حتى واحد هنا. بطبيعة الحال هذا هو المطار فاش جينا دابا. صافي، دابا وصلت الوقت. والله الا كيف ما قلت لكم الدنيا خاويه. اول مرة نمشي لشي مطار وخاوي، والله الا واقيلا غير انا بوحدي والمطار خاوي. كيف ما قلت لكم بحال هاد المطارات كتلقى مشكل فاش كتمشي لشي دولة اخرى. انا السيد اللي جابني غنسولو هاد ال réception. السلام عليكم، apa kabar? Baik. Ya, inside di sini? Yes. Bisa? Yes. Oke, terima kasih. Tapi tidak orang di sini. Ada di dalam. يا غنتوحشوا اللغة الإندونيسية، ولكن في ماليزيا حتى هما كيهضروا تقريبا نفس اللغة. هادشي اللي كاين. Okay. اي اي اي، بان لي واحد الدري الصغير بعدا هنا، ولكن علاش هادو ما خدامينش؟ او والله الا هادشي في شكال كاين صحاب ال ménage. الو، المهم غنشوفو هنا، نشوفو ال flight امتى غتكون. ولكن واحد القضية الله فهمت القلب، هو ما كيكونوش الرحلات بزاف منها. اي اي اي، مازال البوابة رقم 3 هنا. بطبيعة الحال هادي دابا تقريبا هادي الوحدة وخاصنا نتسناو، مازال خاصنا نتسناو واحد شوية، ولكن كيف ما قلت لكم بطبيعة الحال نتسناو ليها ليها. غنبان لكم ولا لا؟ ولكن كيف ما كتشوفوا والله الا حتى واحد ما كيدور هنا ومازال الدنيا خاوية، يعني خاصنا نتسناو عاوتاني، ولكن ماشي مشكل، هادشي اللي كاين. المهم خاصنا نتسناو. Okay، او بطبيعة الحال بما درنا check-in دابا صافي، دابا وصل الوقيته فين نمشيو، غنتحركو كيف ما كتشوفوا، غنشوفو عاود. اي اي اي، حتى ركبنا كلشي غنمشيو نحيدو كلشي عاوتاني، فضيحة صافي. هادو هما الاجواء في هاد البلاصة. او بطبيعة الحال دابا. دزنا من اصعب مرحله. دابا صافي، اصعب حاجة هي مكتب الهجره، هذيك هي اصعب حاجه، ولكن الحمد لله دازت الامور بخير. هو هذاك، حيت كلشي ممكن، يقدر تكون recherche، يقدر تكون اي حاجة توقع، ولكن الحمد لله دازت الامور بخير. دابا نتسناو الطيارة ديالنا. كاين خاصنا نتقداو شي حاجة من هنا. يا ولكن عندهم شي اثمنه هنا. العفو، لا، الصراحة ما بانش ليا شي حاجة هنا، ولكن الا كتاب الا ما كتابش واقيلا نمشيو، الا ما لقينا والو لهيه نمشيو نفطروا في ماليزيا. فين كاين المشكل؟ نتسناو حتى لتما ونفطروا ان شاء الله. بطبيعة الحال بغينا نتقداو شي حاجة ولكن مشى الحال. نتقداو غير هذا نقضيو به وصافي، هادشي اللي كاين بين ما نوصلو ماليزيا ونفطرو تما. ولكن عندهم شي اثمنه هنا، راه العفو، لا. بطبيعة الحال انا ديما الاخر، خلاص، ديما خاصني نكون انا هو الاخر وفضيحة، صافي. Hello. Kuala Lumpur only. Yeah. How long you'll be staying in Kuala Lumpur? Just a few days, maybe 20 days. Okay. Thank Okay. Thank you so much. you. Sorry, Derby. بطبيعة الحال على سلامتنا، هذا هو ممر السعادة، ولكن في بعض الأحيان كيتسمى ممر الكآبة صراحة، حيث غنفقدو إندونيسيا عاوتاني. امتى غنرجعو؟ اي اي اي، وكيف ما سمعتو، هو كيف ما كتعرفوا بان اندونيسيا، ماليزيا بلا فيزا للمغاربه، داكشي علاش كتسول اسئلة بزاف. وبطبيعة الحال ما عندنا ما نديرو، يعني ضروري خاصك تجاوب. Bus ready for departure. Thank you. بطبيعة الحال الحمد لله صافي وصلنا دابا لممر السعادة، وصلنا لماليزيا والحمد لله. غنشوفو دابا الهجرة، نشوفو كي دايرة الدعوة. او بطبيعة الحال وصلنا دابا بخير، دوزنا الهجرة، كلشي بخير. واحد القضية بغيت نقولها لكم، هو حاولوا تخدموا مثلا Smart Pass ولا Sky Pass، المهم شي حاجة تكون بسيطة باش تسهلوا عليكم، باش تكون القضية طلع القضية رخيصة شويه، ماشي بحال استعملتي Grab هنا حيت كيكون غالي. واحد القضية هو راه مجهدين علينا واحد شويه، عرفت الناس فين واصلين هنا، راه هاربين. قطعت داك الشيء بال détail، احسن حاجة درتها باش تقتصد شويه. قطعت دابا الباص ب 16 رينغيت اللي كتعطيك تقريبا واحد 30 درهم. Sky Pass هو جا، ودابا غنمشيو حتى لتما ونقطعو عاوتاني ال train باش نوصلوا للمكان ديالنا. كيف ما قلت لكم هذه هي اسهل حاجة ديرها، هو كتبت واحد الورقة هنا باش توضح كل شيء باش ما تلفش. او A 6 هي هذه دابا اللي عطاتنا هذه A 6، يعني راه هي هذه. No, next bus. Next bus. Okay. Next bus. ايوا قولها بلاتي، هادي راه 45، ايوا قال لك next bus، فين هو هاد next bus؟ والله ما فهمت شي حاجه. السيدة قالت لك 9:45 غيتحرك، ودابا هادي 9:45، هذا قال لك next bus. ما عندنا ما نديرو بطبيعة الحال، هذه هي ماليزيا. فاش اول مرة تجيو شي مدينة حاولوا تخدموا هذيك l'application، هذيك Maps.me، هذه راه فابور، ماشي خصوصا اللي مازال ما شراو eSIM ولا اللي ما، من الاحسن يخدموا بهذيك. هذه راك فابور ومجانيه، وبطبيعة الحال تقضي بها الغرض بين ما توصل ال centre، اما هنا كيكون غالي شويه. بطبيعة الحال دابا انا غادي. نشري عاوتاني ticket اخرى. من ال ticket الاولى خاصني نمشي عاوتاني نشري ticket اخرى. يعني الا بغيتي يطلع لك داكشي رخيص، هذا هو الحل. حاول تقطع دائما، نقطعو train عاوتاني بشي ثمن رخيص، ماشي شي حاجة غاليه. او هادشي اللي غنديرو بطبيعة الحال. نشوفوا عاوتاني الدعوة كي دايرة هنا بعد ساعة ديال الطريق. علاش قلت لكم الناس مجادين واصلين فيه. سير مولاي، هادشي غير المحطة وما بالك البلايص اخرين. دابا طالع هابط طالع هابط باش نشري تيكيتا. او مازال خاصني نهبط عاوتاني. OK، ماشي مشكل، غنقبلوها وصافي. ما عندنا ما نديرو. درت واحد الورقة كتبت فيها كاع المسائل، داكشي اللي بغيت و كلشي باش تسهل عليا الامور يعني. او هادشي اللي قلت لكم قبيلة قطعنا ب 16 رينغيت، دابا قطعنا ب 1.20 رينغيت اللي كتعطيك تقريبا 3 5 5 دراهم تقريبا ولا ما كاملاش. هادشي اللي قلت لكم، خاص بنادم يبدا المهم يعرف كيفاش يتعامل. او بطبيعة الحال دابا ملي قطعنا كيف ما قلت لكم، والله الا تصدمت انا بالثمن. غنتسناو دابا حتى يجي ال train ديالنا ونتحركوا. او بطبيعة الحال على سلامتنا، على سلامتنا ومرحبا بكم في ماليزيا عاوتاني. نشوفوا الاجواء كي دايرين هنا، نشوفوا الدنيا كي دايره. المهم غيكون هذا هو الفيديو اللي لينا في ماليزيا الجميله، ونتمناو تكون بحال اندونيسيا ان شاء الله. ودابا نشوفوا ال hostel ديالنا، ما عرفتش فين كاين. وصلت لل hostel اللي خديت دابا. المهم hostel على قد الحال، واخا هنا les prix زايدين شوية على اندونيسيا، هنا راه غاليين شويه. المهم هذا خديت هذا chambre privée. بطبيعة الحال هنا المسائل لو بغيتي تخدم هنا، douche، toilette هنا. المهم على قد الحال، والثمن تقريبا واحد 80 درهم هكاك، تقريبا 80 درهم. وبطبيعة الحال بحال هاد ال coin انا اللي كيعجبني، هاد ال coin شي حاجة تقليدية. نوريكم برا، انا راه غير الخشب والحديد، شي حاجة تقليدية 100%. تفكرت كاين لتحت وكاين عاوتاني هنا كيعطيوك الماء، المسائل، القهوة، اتاي، و هادشي اللي كاين. وبطبيعة الحال غتكون هذه هي الوجبة الأولى ديالنا في ماليزيا، اللي كتكون من الروز وشوية دجاج وشوية الخضرة بطبيعة الحال، و iced tea. iced tea دارينو في ستيلا، ولكن ماشي مشكل نقبلوه. المهم ونعطيها هاد الماكلة نعطيها 9 على 10، وبنينة والله إلا واو مشكل.